السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير لاباس؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرة الامور؟ هانين. اليوم نطيبوا هاد الفخيضات، غنسالكم معكم نهارنا. درت هاد الفخيضات هادو شوية غلاط شوية، هادو شتيهم نور طيبتهم لها واحد النهار وعجبوها داك الحد اللي فات، ودابا ولات كتقول لي ماما طيبيهم ليا، وانا غنطيبهم ونتغداو بيهم ونشاركوا معكم نهارنا كيفاش غيدوز. وانتم مالي الخير، كل واحد خيره في محله وانتم معانا. درت هنا شوية ديال العطريه، درت الربيع، درت الثومه، سكينجبير، البزار، الخرقوم، شوية ديال البسيبيسه درتها، حامض مصير، ودرت شوية حامض الاخر، وباقي ما درتش زيت العود. غندير زيت العود، نسيتو ندير زيت العود. كندير عيني ميزاني صافي. ودابا غنردو يتقلى، وندير اصلا البصله من دابا غنديرها حتى هي، وغنقلي كلشي ان شاء الله. شربت واحد جوج بصيلات صغار وما هذا كنخدمو بيديا، اليديا نقية. ايوا غادي نديرو ان شاء الله يتقلى. شوف هي هادي، انا نبين لكم راه هي فين درت البويميله كتقلى، شفتوها. ايوا دابا غنخليها تقلى وغنزيدو نديرو شي حاجة اخرى. دابا خوتي انا غندير واحد التحلية. درت نص لتر ديال الحليب هنا، عندي 7 تمرات هما نقيتهم من العظم مزيان، نقيتهم من العظم غنخويهم. غندير واحد البنانه، عندنا تقريبا هاد شوية، خليت المرقه كتقلى. عندي الكركاع، هو من احسن يكون اللوز، ما تصابش عندي اللوز، عندي غير كاوكاو والكركاع. غندير شوية ديال الكركاع، اللي حابين ناكل من عنده. غندير هاد الفلوق ديال الكراميل، ها هو. وغنطحنو كلشي وانتوما معايا. من بعد ما طحنت كلشي غنديرو هنا بقاو شي طريفات مزيانين. ودابا غادي نفيضو نسخنو، ماشي تيفيض كاع، نسخنو شوية وانتوما معايا وغتشوفوا خوتي. ها هو من غير نصاوتو غادي نديرو في هاد الكويسات ونحطو في الثلاجة. والله كيجي واحد المذاق زوين. صافي وغنديرو في الثلاجة ومن بعد نتوما غتشوفوا. دابا من تقلاو لي هادو شوف كي جاو معسلين، قليتهم مزيان. دابا غادي ندير عليهم واحد الكاس ديال الماء وننساهم ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. في الاخر نزيد عليهم الزيتون. صافي هذا هو غدانا، شاركنا معكم غدانا كيفاش دوز نهار، اي نهار الايامات نكون عندنا اي نهار في الايامات كاين عندنا ما يدير، كنصوروا معاكم اللي قسم الله، داكشي اللي قسم الله تنوضو كنصوروه صافي. بعض الخطرات كتجي زربي زربي زربي، ما كيبقاش ليا الوقت باش نبقى نصور ونبقى هادي. وايمان كتبغيش بعض الخطرات بنتي تمونطي ليا تعاوني تقول لي ما بغاش هادشي فيه على الصداع ديال الراس هادي، ولكن كل مرة وكيفاش. ما كنشاركوش ديما نهارات، كنشاركوها الوقت اللي كيكون عندنا شوية ديال الوقت وصافي. وانتم معايا. دخلت هذوك، دخلت من الثلاجة داك الفلوق التحلية دخلتها. ودابا غنشارك معكم غندير واحد السيجاري طمعت من فمي تفاقم. غندير هادو بريوات، درت فيها البطاطا مسلوقة والزيتون وشوية الربيع وبصله حمرتها بشوية ديال الزبدة، ونخوي على واحد الطون، نخوي على واحد الطون. نتوما معايا ما قطرتو من الزيت، خوي على الطون ودرت فيها مليحة وبزيره صافي. وغادي نخلطها. وغادي نديرها بريوات وغنقليها في الزيت. هانتوما غتشوفوا هنا. وهنايا غندير عاوتاني واحد السيجاري، درت فيها داك ليشو قطعته خيزو وقرعه، وغادي ندير واحد شوية ديال الكامبيري، هذا الكروفيط هذا راه نص كيلو، شوف شحال تمسخ. عرفتي من كان يبان بزاف، وشوف دابا الله يستر ولا مسوخ. هذا غنديرو معاهم، ونديرو هاد الخضيره، وندير باش نيت نور لا بغات تاكل شوية ديال الخضرة ما كتاكلهاش. وانا غندير معكم هادشي وانتم غتشوفوا معايا. ها هو الدجاج ديالنا كيطيب، هذوك التحلية دخلتها للثلاجه، وانتم غتشوفوا معايا النهار كيفاش غندوزو، وكل خير في محالو، بالصحة والراحة. غداكم وعواشركم مبروكه. والله العظيم انا عزيزه عليا الكوزينة بزاف، وعز عليا نشقى فيها ونطيب. كندخل ديما هكا، انا ديما ملي كنجي وانا كنشقى نطيب، عزيز عليا الطياب، عزيز عليا نصايب كلشي. من كندخل كنصايب. دابا ايمان بنتي خدامه مع البنات، ديما فما كديرهم يذوقوا شي بريوات ولا شي محنشه ولا شي حاجة ولا دوك سميتهم اي حاجة كنصايبها في الدار، اي حاجة بسطيلات صغار كلشي كيحمقهم، كيقولوا قول ماما كدير لينا المسمن البغري، كنصايبوا ليهم. ولكن هما 15 بنت، والولاد اللي كيسوقوا الطوموبيلات كيفرقوا السلعة، 4 الولاد. عرفتي راه خاصك نهار كنوض مع 5 الصباح ونبقى نطيب. قلت هاد الخاطرة والله باقا تجيب لي تقول صاوبي شي بنت الدريات وصرت نعطي لامك صرخة ديال العصا. نوض من 5 الصباح وانا نطيب، ومن تم غادا معطلة ونديهم نوصلها لها الخدمة. هي في سبيل الله ما كاين حتى شي مشكل، ولكن راه الوقت اللي ما كاين، 2 الناس 3 4 5، ملي كتولي في 19 ديال واحد راه كتجي صعيبة شوية باش تقادي داكشي. هانتوما معايا وشوفوا كلشي. هانتوما خوتي، انا بصراحة عندي هادشي بغيت نخويني الثلاجة ان شاء الله. جاي سيدنا رمضان الله يدخل الصحة والسلامة، بغيت نتقدى التقضيه ونغسلها مزيان وكلشي، واخا فيها حوايج ديال رمضان وداكشي كتكون حوايج اخرين. ايوا حنا دابا درت ديك الخضيره كتقلى، خيزو حكيتو بواحد المحكاكه صغيرة رقيقه، خرج ليا رقيق هو القرعة، وهداك لي شوعه قدرتو، لي شوعه قطعتو بالموس. ايوا شرملتو مع شوية زيت العود والبصله والملحه، راه كيتشرمل. وهنا غنبدا نعمر في البريوات، والله سقم بيض فرماج، ما عجبنيش لا الدقيق ولا البيض بهادو. نتوما غتشوفوا معايا. انا بديت درت شي حاجة، عندك معكم السيجار، بغيت تلفت ما فض هادي كندهن نديرها بحال هكا صافي، وكنتم غادا وكنجمع فيها وكتشوفوا ها هي، يكون كلشي واضح. ها هي كناخذ شوية ديال هاد الفرماج، ها هو هذا، كندهنها هنا باش كتلصق ليا. ما كيعجبنيش الدقيق وما كيعجبنيش البيض، هما هادو انا درت منهم، شفتوهم اخوتي، هما درت منهم وغنقليهم في الزيت صافي. وغندير وحده من هذا من البريوات، واخا جاو كبار شوية ندير هكا كبار شوية كثر صافي. وغادي ندير هكا مع الورقة شوية رقيقه بيرو، كنحاول معاها. كيعجبني هذا احسن من البيض ولا من الدقيق ولا الفرماج، كيجي حتى المذاق ديالو زوين صافي. وتندير له هكا، ها هي هما حطيتهم هنا. ايوا ايمان قريبه دابا تجي، عاد تجي ونحطهم باقي سخان. نزيد معاكم واحد السيجار هكا، كنكثر شوية بنادم. عرفتي هو هاد الطون وهاد الشيء بوحدو تاكليه في المذاق ديالو. هي هادي، ها هي. ناخذ شوية ديال الفرماج، انا كنخدم بيدي داك الشيت وداك الشيء. انا من الناس كنبغي الزربه ونخدم مع الوقت والخدمة ومع جري. علاش قلت لكم على حساب بنتي قبيلة، حيت ما كنكونش مساليه وكنخدم النهار كله، عندي دريه صغيرة الله يحسن العوان. وهذا صايبتهم حتى هما غنبدا نعمر فيهم دابا، ها هما غيبردوا شوية ونبدا نعمر فيهم. درت شوية تاع الربيع على حساب المذاق باش يعطي القيمرون حتى هو ريحه كتشهي، وتا هما نبدا نعمر فيهم وانتم غتشوفوا. من بعد ما شرملت هادو، درت هاد السيجاريت ديال البطاطا والطون. دابا غنبدا في هادو مربعين، ما بغيتش ندير فيديو باش ما يجيش اخوتي طويل. بركي. داكشي علاش انا كنشد هذا كنربعهم هكا، كنربعهم ها صافي. غندير شوية ديال الفرماج كيما موالفه هكا، وندير لها التربيعه ها، كيجيو بحال هذا الشكل شفتوا. وغادي نقلوه بحال هذا الشكل. ها هي درت وحده قبل على حسب الفيديو ما يجيش طويل. شفتوا هادو درتهم بالبطاطا وهادو بالكروفيط وسميتو. هانتوما معايا تتشوفوا كلشي. دابا انا كنقلي في البريوات وغندير واحد العصير. هاد العصير غنديرو بجميع الفواكه، ال fraise اللي ما درتوش. وهنايا وقليتهم هادو، شوف سمعوا قرميشه، انا كنقلي فيهم وانا غادي نوجد كلشي دابا وانتم معايا. دابا حنا سالينا خوتي. هادي هو ديك التحلية اللي صوبت، شو كي جات. هي التحلية اللي صوبت شو كي جات، جات واعرة والمذاق فن. هذا هو الدجاج اللي طيبت، وهادو هما ديال شو كي جاو، شوف جاو واعرين. وهادو هما ديال الكروفيط، ها هما ديال الكروفيط. شوف نتمنى من الله يعجبوكم ونهاركم مبروك بالصحة والسلامة. كلشي تشاركنا معكم هذا النهار. وهذا هو العصير تا هو اللي درت. شوفوا هذا المنظر كي جا زوين، شفتوا كي جا زوين الديكور ديالو، المنظر جا فن. ايوا هنا نقول لكم السلام عليكم، هو هذا غدانا وبصحتكم ومع السلامة.